السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتكم ورد وزعفران مع فاطمة. فيديو جديد، مائدة رمضانية تاخذوا منها ان شاء الله افكار. نتمنى بعدا تكونوا كلكم بخير وعلى خير. واليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بعض الوصفات في هاد المائدة هذه، وانتم بطبيعة الحال كتاخذوا الوصفات اللي توالمكم. انا كنحاول انني نشارك معكم افكار بالنسبه للناس اللي كيدوخوا اشنو غادي يحضروا لمائده الافطار. اليوم غادي نشوفوا طويجنات، وغادي نشوفوا واحد الشوربه اللي كتجي صحيه وبنينه بزاف. غادي نشوفوا كذلك سلطه. وهنايا هاد الوصفه هذه ديال الميني شاورما راني تقاسمت معكم في الفيديو ديال البارح. الناس اللي مازال ما شافوش يمكن لكم ترجعوا تشوفوه. وهنا عندنا الشاي المغربي، حنا من المدمنين على اتاي في مائده الافطار. الا ما كانش ما كاينه حتى شي حاجه. نتمنى نتوما تخليو لي في التعاليق شنو هي الحاجه اللي مدمنين عليها في طاوله الافطار، وتخليو لي لايك ديالكم للتشجيع. نبداو بسم الله. بطريقه التحضير، هنايا غادي نحضروا طاجين ديال الكبده اللي كيجي بنين بزاف بزاف. غادي نتقاسم معكم انا الطريقه ديالي كيفاش كندير ليه باش ما كتجيش فيه ديك الزفوره وكتجي الكبده مشرمله وبنينه. هنا اول حاجه انايا هنا كنشريها فحال هكا مقطعه رقيقه، كتحاولوا انكم تحيدوا لي هذيك القشره الفوقانيه اولا الجلده الفوقانيه، ضروري تحيدوها. حيت يعني كتكون الكبده الا بقات فيها كتقصح الكبده، ما كتجيش طريه. صافي كنبقاو تابعينا فحال هكا حتى كنحيدوا ديك الجلده كامله. انا غادي نستمر. من بعد كناخذ طنجره كندير فيها الماء وكنخليه حتى كيسخن مزيان مزيان، يعني الماء كيغلي. كندير فيه 2 معالق ديال الخل الابيض اللي كنديروا في لي صالاد. ومن بعد كناخذ دوك الطريفات ديال الكبده وكنديرهم في الماء طيب. كنحسب لهم تقريبا واحد دقيقه ما كاملاش. كيبان لي اللون ديال الكبده تبدل، صافي كنبدا كنحيدها. هاد الطريقه هذه انا ما كنقليهاش، ما كنديرهاش في الطحين ونقليها. كتجيني كتكون مزيته بزاف وميدمه بزاف. هذه هي الطريقه اللي كندير باش كنحيد منها ديك الزفوره. صافي كنقلبها فحال هكا غير واحد شويه ما كاملاش دقيقه، وكنبدا كنهز ديك الكبده من الماء طيب وكنصفيها اولا كنحطها على جنب. شوفوا معايا هنا الماء كيفاش كيولي مني كنحيدو منه ديك الكبده، كتبقى فيه ديك الزفوره كامله. من بعد غادي ناخذ مقله باش غادي نشرملو هاد الكبده هذه. كندير فيها شويه ديال زيت الزيتون. الكبده ضروري كتبغي زيت الزيتون من الاحسن، ماشي الزيت النباتيه. كناخذ واحد الحبه ديال البصله كبيره، يا اما مقطعه مربعات واما مشنفه تكون رقيقه. وكناخذ شويه ديال الفلفله حتى هي انا مقطعاها هنايا رقيقه. غادي نشحر هاد البصله مع الفلفله وكنخليها حتى يعني بدا كتدبل. كناخذ دوك الطريفات ديال الكبده وكنقطعهم بحال هكا شرائح، ومن بعد كنقطعهم مربعات الحجم اللي بغيتو. من الاحسن تكون رقيقه شويه بحال كيف كتشوفوا معايا هنا في الفيديو. بعد ما كنقطعها وكتدبل شويه البصله كنضيف عليها الكبده وكنضيف ضريصات ديال الثومه، تقريبا واحد 4 الفصوص ديال الثومه. هنا عندي حامضه صغيره كناخذ القلب ديالها كنحيد العصف، وداك القلب كنقطعو مزيان مزيان بالموس وكنضيفو كنخلي القشره. من بعد غادا نضيف شويه ديال القزبر والمعدنوس اللي يكونوا مقطعين يكونوا طريين. وهنا عندي الزيتون الاحمر. الزيتون الاحمر كيعطي واحد المذاق رائع بزاف. كتحيدوا ليه العظم اولا العصف وكتلوحوه مع الكبده. هو احسن بكثير من الزيتون الخضر حيت كيعطي بنه زوينه. وكنبداو كنضيفوا العطريه، كنديروا الملح حسب الذوق، الفلفل الاحمر اولا البابريكا واحد المعلقه كبيره عامره مزيان، و القزبر مطحون، قزبر حبوب ضروري في هذه الوصفه انه كيعطيها بنه زوينه. تقريبا واحد المعلقه صغيره عامره مزيان ديال القزبر مطحون. كندير شويه ديال السكينجبير وكندير شويه ديال الكركم اولا الخرقوم البلدي. الخرقوم البلدي ما كنكثرش بزاف غير شويه. التوابل اللي مهمه هي
البابريكا والقزبر وشويه ديال الكمون، حتى هو ما كنكثرش بزاف باش ما يمررهاش. وكندير معلقه صغيره ديال الهريسه، ما كنديرش نهائيا الفلفل الاسود، يعني البزار ما كنديروش، كنعوضو بالهريسه. واي حاجه مشرمله بهذه الطريقه كندير فيها الهريسه كتجي بنينه اكثر. هنا زدت شويه ديال زيت الزيتون، انا بانت لي واحد شويه ناشفه. صافي غادي نخلطها مع هاد العطريه وهاد المكونات كلها. غادا نقص البوطه واحد شويه، غير شويه، لانني ما غندير فيها حتى شي قطره الماء نهائيا. غنقص البوطه باش يلاه يعني كتلبى وكتطلق داك الماء ديالها. غادي نغطيها ونخليها طيب على خاطرها. شوفوا معايا هنا، من بعد ما كطيب كتعلق وداك الزيتون كيعطي واحد المذاق رائع في هاد الكبده هذه. الا درتو الزيتون احمر يكون نوعيه مزيانه. هنا غادي نضيف دوك القشور ديال الحامض باش حتى هما كيعطيو واحد البنه. صافي وغادي هنا كتكون طابت، غادي نطفي عليها ونغطيها ونخليها على جنب. من بعد غادي ندوز باش غادي نحضروا واحد الشوربه اللي كتجي صحيه وبنينه. كندير شويه ديال زيت الزيتون في الطنجره وكنضيف عليه شويه ديال الكرافس مقطعين رقاق مزيان، وكنضيف شويه ديال المطيشه محكوكه اولا مطحونه مزيان مزيان. بزاف ديال البنات كيسولوني واش كنسلق مطيشه، عاد كنطحنها، ما كنسلقهاش نهائيا، غير طحنوها مزيان مزيان. من بعد كنضيف شويه ديال القزبر والمعدنوس طريين، وكنبدا نضيف في العطريه العاديه، يعني الملح، شويه ديال الابزار، شويه ديال السكينجبير وشويه ديال الخرقوم. كنخلطهم وكنضيف معلقه كبيره ديال مركز الطماطم. غادي نخلطها حتى هي ونخلي هادشي كيتشحر مزيان مزيان. خليوها تشحر باش ديك مطيشه ما كتبقاش فيها ديك الحموضه. من بعد كنمرقوا مزيان، يعني كنديروا الماء الكافي اللي غطيب فيه البلبوله ديالنا. هنا عندي البلبوله ماشي ديك الرقيقه اللي كتكون بحال الطحين، هذيك راها كتعجن بسرعه. هنا عندي متوسطه، يمكن لكم ديروا اما متوسطه ولا الغليظه. كتغسلوها مزيان مزيان وتصفيوها وكديروها مباشره في داك الماء وكتخليوها كتبقاو تحركوا مره مره حتى كطيب ديك البلبوله. صافي هنا غادي ندوزو لطويجين اخر سريع جدا. كناخذوا بقيله كنديروا فيها شويه الزيت، مطيشه محكوكه، شويه ديال القزبر والمعدنوس طريين مقطعين رقاق. دائما ملي كيكون عندنا وصفات بحال هكا ما كنبقاش كل مره كنقطع القزبر ولا كنحك مطيشه، كلشي في دقه واحده. وكنبقى نهز بشويه بشويه. كنضيف الثومه، معلقه ديال المركز باش كيختر ليا ديك الشرموله. كنضيف هنايا الحامض لانني غادا ندير سمك، والعطريه، شويه ديال الملح، شويه ديال الفلفل الاسود اولا الابزار. غادا ندير شويه ديال البابريكا اولا الفلفل الاحمر، شويه ديال الخرقوم ماشي بزاف، الرويس ديال المعلقه، وشويه ديال السكينجبير. الكمون هنا كيبقى اختياري، بغيتو ديروه بغيتو تستغنوا عليه ماشي مشكل، تقدروا ديروا غير الرويس ديال المعلقه. وغادا نبدا كنضيف هنايا عندي الكريفات، عندي السمك الابيض، هذا الحوت الابيض هذا اللي درت ما كيتفرتش، داكشي علاش درتو في هذا الطاجين. وشويه ديال الكالامار. بالنسبه الكالامار راه كنديروه مع الحوت، يعني مع لي كريفات كيطيب نيشان، لان هنا عندي شويه دوك لي كريفات غلاض والكالامار ما كيبغيش يبقى يطيب بزاف، يعني غيجي معاهم نيشان في الطياب. هو كل ما بقى كيطيب كل ما كيقصح. فإلا كان عندكم الكريفات صغيور بزاف تما تقدروا ديروا الكالامار واحد 2 دقائق قبل. صافي كيكونوا هادو هما الاطباق اللي شاركت معكم اليوم، 2 ديال الطويجنات وهاد الشوربه اللي كتجي بنينه بزاف وصحيه. بغيتو ديروها خاتره اولا يعني مطلوقه شويه على حسابكم نتوما شنو كتفضلوا. وبطبيعه الحال المعسلات الرمضانيه، هنا
ضروري من السلطه. هاد السلطه راه شاركتها معكم في الفيديوهات اللي قبل. ميني شاورما حتى هي شاركتها معكم، يمكن لكم ترجعوا تشوفوا الفيديو ديال البارح بالنسبه للناس اللي ما شافوش، انها كتجي صراحه شي حاجه بنينه وسريعه جدا جدا. كتكون هذه هي الطاوله ديالنا ديال اليوم، والشاي المغربي الادمان ديالنا في المائده ديال الافطار. نتمنى ان هذه الاقتراحات ديال اليوم تكون استفدتوا منها وخديتوا منها ولو فكره واحده. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم، ما تنسونيش من لي لايك، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم. بسلام عليكم.